في 15 من يناير 1982 وصلت دورية الشرطة إلى منزل عائلة هولاند في ضواحي ساكرامنتو بعد بلاغ من الجيران عن روائح كريهة تتصاعد من المنزل لمدة 3 أيام، وأصوات عواء غريبة ليلاً تشبه البكاء البشري المكبوت. عند الدخول وجدوا 5 جثث لعائلة مكونة من أب 3 أطفال في غرفة المعيشة، جميعهم جالسون على الأريكة كما لو كانوا يشاهدون التلفاز، وجوههم مبتسمة